من كوكب آخر، من كوكب زحل، ليس من كوكب هذا البشر. كفانا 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 فخرا بهذا النجم العالمي. الممثل خصو يكون متنوع كالحرباء، الحرباء تتلون وتتغير حسب الادوار. حسن جدا، حسن جدا. بالنسبة للتكشيطه، انا يعني قلت بلاتي ما يكونش خلط بين فيصل اثري المغني وفيصل اثري المقلد والممثل وهذا الشيء. اختي فاطمه، واش بصح؟ اشنو اللي بصح؟ سولناك، جاوبينا. لعبت سيدي الصون اللي هي مسرحية كتهضر، وكنت فيها كان عندي فيها دور البطوله، وكنت فقيه، والفقيه يبي له انه يكون فقيه. مثلا نعطيك مثلا كنت كنقول جاكومين كومين خاكومين حي. مش عارف تقول اللي هو بيقولها دي. فهذا دور، ياك؟ هذا دور لا علاقة له بأنوثة، هذه بالرجلة. فين رجال رفاعة الطهطاوي؟ فين ايام رفاعة الطهطاوي؟ يا سلام، الله يرحمك يا طهطاوي. نكون سكيري، نكون حماق، نكون هبيل، نكون راجل، اي حاجة تعطات لواحد الممثل. الا قال لك ما كنعرفش او لا ما كنديرش، ماشي ممثل. سير يا وليدي، راه الحجر يطيح من السما درك. دير ال casque يا وليدي، سيرو سيرو يا وليدي تلعب. لان شنو هو التمثيل؟ كتخرج من حياتك الشخصيه. فالا كنت غادي نكون فيصل العادي، راه يعني خصني نخرج من هذا ال domaine، نمشي ندير تنجرت ولا ندير تبزرت ولا ندير، ما تشوفنيش كاع هكا. ال domaine ديال الفن هو لا سميتو فن. يا سيدي، ما قلتي عيب، كلامك هو الكبير. ولد با امي باقي كنتقاتل مع راساتي. شوف، انا واحد الحاجة اللي كتعجبني في شخصيتي انني اي حاجة حطيتها كتبتها في الورقة او كنوصل ليها، هذا هو الاهم. كيفاش؟ ماما. سير انت كتب داكشي اللي بغيتي توصل ليه، ماشي تقابلني. قول لي الله يعاونك، الله يسهل عليك، اش خسرتي؟ انت ماشي راجل. مثلا وحده كتدخل عندك ال live وكتقول لك ما كدير والو وفعل وكتسبك، وفي نفس يعني كتمشي انت يومين كتجلس ولا كتمشي دير شي حاجة اخرى في حياتك انت كتضيف لك، وكترجع دير عاوتاني ال live باش تهضر مع الناس، وكل نفس الهضرة كتعاودها لك. نقولها لك بطلاقه، انت ما صالح لا الجوره لا الصداقه. ايوا الا كنت انا تفيه، علاش متبعاني انا؟ واش انا جيت دقت عليكم ضربت لك طق طق، خرجي خرجي اجي، راه داير live. سيدنا مريض، حنا ما غادي نشدو ندفقو في الدواء، راه المرض هذا. انت اللي دخلتي للمنزل ديالي الفيسبوكي وضغطتي درتي كبسه. صح. راه كاين عاوتاني كيقول لك الكبسه، كيبقى يقول لك غير الماكله. راه كاينه اكبس، ما كتقراوهاش باللغة العربيه. شوف واحد النمرة كي داير، no botto no voletto، لازم لا مجي بكري. اكبس، انت اللي كبستي تما حبيبتي، وانت اللي اختاريتي، وما جيش تلوموني على اختيارك. اسمع راسك وعرف راسك مع من وداوي في سيادك وسميد عيادك، هادشي اللي بقى صافي. اللي كيتابعني كنقول ليه الشكرا، اللي كيتواصلوا معايا. وكما كنشوفوا حنا انا ما كنامنش بالجمهور الفيسبوكي ولا على السوشيال ميديا. بتكشيتك بطالونك على رقبتي غتولي تضحك للدوار. واخا يبادلني الحب ديالو كنقول ليه شكرا. كنامن ملي كتلقى مع بنادم وملي كتكون في شي ملتقى، الناس كيبغيو كيتصوروا معاك، كيضحكوا معاك، هذا هو الجمهور. يا ربي وريني شي علامة بين لي راه كاين الربح في هذه البلاد شويه، يا ربي. حيت الفنان ما عمرو يقيس نسب المشاهده، لان كلشي داكشي كيتشرى، كلشي داكشي كيتباع. علاش؟ دخل عند واحد الانسان شاري مشاهدات، راه المشاهدة ماشي هي كلشي. راه في الشارع الناس والجمهور اللي كيبغيو كل كيتواصلوا معاك، هذا اللي كنقول لهم كنبغيهم. او message واعر واعره، برافو عليك، message زوين، message ما فهمتش جدا مو هذا ال message هذا شنو المعنى ديالو؟ المعتقدين اشنو كنقول لهم؟ قلت لي المعتقدين نقول لهم شي حاجه. معتقدين كنقول لهم الله يكثر خيركم، لان حتى نتوما بسببكم يعني كتساهموا في نجاح الفنان. بنادم ديال هاد الوقت راه ما صادقش، بنادم هارب ليه ال signal، كلشي خصو يتفورماطا. Au suivant، تدخل ثاني عند من؟ المغاربة اللي في ايطاليا مرحبا بهم. ليس هناك اي قيد باش يجيو يدخلوا المغاربة لبلادهم يزوروا عائلتهم ابدا. والله حتى غيكون عنسه. يدير هو الكمامه، الكمامة بالنسبة للمريض فقط، القناع، الكمامة غير المريض، اما الصحيح لا حاجة اليه. ورا باينه. من بينه؟ من طياره. المواطنين يهتموا، ما يقلبوا لا الكمامات، ما يمشيو للصيدليات، ما لا مفيد لهم. كل ما كنت كتسنى دابا المسلسل ديالي، كل مشيت نقيت لي ودني. لانه هو المرض كينتقل بالرذاذ تفال. دخلنا عليك والله. فلذلك راه يمكن يكون التفال هنا في الطاولة، كدير هكا كنمس عيني كيدخل، واخا داير الكمامه. صافي، هذا غادي نمشي نوقفوا عند حدو. سير سير عبد المغيث سير، وانا جاي تابعك باش نشهد ليك. بمعنى انه الكمامة لا تحمي الانسان الصحيح. عجوبه. انما هي خصك يديرها المريض باش هو ما يعاديش اخرين. تقدروا تصفقوا. يلا زيد اسيدي محمد، الوالدة نيت ما كايناش، اجي نديرو الشيخ. ارى لي الشيخات هنا سيدي. وكورونا خرجت علينا، وكورونا ويا كورونا، يا كورونا ولاد المغرب، كورونا صحاب جالية، صحاب جالية وبكيتيهم، الجالية غربتيها، أرى المطر سد عليها، طاليان حجروا عليهم، وكورونا خرجتي عليهم، وفي الطاليان حجرتي عليهم، ودعوا معاهم يا المغاربة، وكورونا خرجتي عليهم، وفي الطاليان حجرتي عليهم، ودعوا معاهم يا المغاربة، وفي الطاليان راضيتيهم. يا كورونا كورونا وسيري بحالك، على المغرب ماشي ديالك، دابا يصاوب الله، دابا يعفو الله، ودابا يشافيهم الله، ودابا يجرج الله، قول على الله ونبي يا رسول الله. يا ودي يا الوالد يا ودي، ها انت قلت غضرب يديك الجيب وتجبد تعلق لهم مساكن، ساعة عرقناهم على والو. نعتذر على هذا الانقطاع، نعود بكم الى الدرس. بالنسبة لنا l'événement جيت نحضر ليه بكل فرح، خصوصا ان في واحد الفنانة اللي كتعجبني بزاف، دنيا باطمه. لهذه الدرجة استاذ؟ وكنقول لها شكرا بزاف حيت تكلمات عليا بالخير وقالت اعترفت بانني كوميدي وقالت داك السيد كيضحكني، وكنقول لها شكرا وانا جاي وخصيصا لهذا الحفل باش نشوفها صراحة. هو هادشي بزاف. ما علاش غتسخر مني؟ السخرية، واحد ملي كيقول لك انا كبرت بيك وقال لك انا كوميدي، اعترفت بها دنيا، اصلا انا كنضحكها من ديما وانا عارف، وانا الحمد لله يعني كنشكرها وكنشكر كاع عائلتها اللي هما انسان، يعني عائلة الله يعمرها دار، غير بنادم ما كيفهمهم غلط. ما كاينش جديد مو على من تعول. خص البنت تعطي قيمة لراسها وتبقى تكون، يعني ماش البنت الا كانت لا شيء دغيا يسوسها الراجل، فين غادي تمشي؟ غترجع لدار برا. حنا هادشي كنشوفوه، وحنا بعض المرات كنبغيو نلبسوا دوك النظارات اللي ما عندهم، زعما دوك النظارات اللي ما كيبينوش. الحمد لله انا ديما معروف عليا انني كما كيقولوا الناس الله يعمرها دار، ومعروف عليا انني بادي زعما بخطى ثابتة. ممتاز ممتاز، انا غادي نلتحق بك حالا. يلا وجد راسك، تأهب لاستقبالي، يلا. بالنسبة les lentilles كانوا عندي وما بغيتش نلوحهم، انا واحد الانسان راه في شكل كنفكر في شكل، استعملتهم ملي كندير السكتش وبقاو لي، قلت بلاتي نستعملهم دابا، وديك الساعة يتلاحوا يعني ما بغيتش بحال قلتي ما فرطتش فيهم. وخطيرة صاحبتي. فيصل مميز عند الناس وعارفين هادشي من ديما، فيصل ماشي انسان عادي. هو جاك ديال الملويه ديال التسرفيق. وبالعكس هذا راه تشريف الى شافوا الناس بحال روبيني هو ديال الثقافة المغربية، القفل الثقافة المغربية ديالنا هذيك. غادي يجي الانقلاب عارفينها جاي، لهذا علاش هما كيوجدوا الشعب الحمار. الساروت القديم يعني جبتو من البلدة ديالي باش يبان حتى هو راه من هادشي اللي كاين. اثر فيا اثر فيا، ولكن بغيت نجاوبو ولنظر الوقت ما عندناش. الى اللقاء سيداتي وسادتي. Una grande مصيبة negra en Casablanca après match de FC Fremija y el Deportivo del Magana. Público de Cora fuera tranquilo, pero bombinos de público Germasa praja el jazz del Tobis con el pequeño trottoir. Per el fargonete del Guardia Civil de Casablanca fuera todos el bazar al comisaría central. قال لك اسيدي هادي واحد المراة مكاعيه مع راجلها كيتعايروا، واحد النهضة وهي تعايروا، قالت ليه كون غير خديتي بليس في بلاصتك، غير رد عليها هو لا لا شرعا لا يجوز. قالت ليه علاش؟ قال لها فين عمرك شتي المراة كتزوج بخوها؟ كان هذا آخر خبر في الشان الثاني، رافقتكم السلامة وستر مولانا، سلموا على الفاميلة، إلى اللقاء.